هنيال الشعب عندهم هلالين الاول على الناس بكل شهر فات. وقت تبين لك كل 4 سنين هذا هلال بس مال انتخابات. هنيال الشعب عندهم هلالين. اي والله. الاول على الناس بكل شهر فات. وقت يبين لك كل 4 سنين. هذا هلال بس مال انتخابات. تقوم تشوفه بس بهاي الايام. طبعا. حكي بيناتكم وتصير قعدات. اي. حلو، اي والله، اي يقولوا. تقوم تشوفه بس بهاي الايام وحكي بيناتكم وتصير قعدات. بس ركز عليه لو يمشي لو فات، بس ركز عليه من يحكي لو فات. بس ركز عليه من يحكي وياك لو فات بكلامه. تشوف لو فات. هنيال الشعب عندهم هلال يعني الاول على الناس بكل شهر فات، وكو يبين لك بكل 4 سنين هذا هلال. بس مال. بس مال انتخابات. نعم. تقوم تشوفه بس بهاي الايام. وحكي. حكي بيناتكم وتصير قعدات، بس ركز عليه من يحكي وياك لو فات بكلامه تشوف لو فات. ولا يغرك وعد وتصدق ايش قال. بلى والله. عالشاشه ايش كثر كمل بنايات. بطل. وقال طلعت حتى تفقد الناس، وهو بالحكي ما عنده طلعات. اي والله. ما يطيح السياسي بيوم اللي نطيح. للشدات ضم هواي. للشدات ضم هواي شدات. عافونا بظرف. واحنا مرسال. واحنا مرسال، ومو كلمات كتبوا بينا لجمات. ردنا الموت ما صح، هسه يردون 3 سنين ننساها بشعارات. كل عقولكم ما ينس الصار، تركتوا نصبع بنص الحرامات. الليل بلايا شجرة يفيل الناس، ودمعات القمر شوفوها نجمات. ويا موطننا وصينا ونوصيك، نختار الشهم واللي عنده وقفات. اي والله. يا موطننا وصينا ونوصيك. نختار الشهم واللي عنده وقفات. وبلدان الجوار اكسبها ما دام بعض الرشحن عندهن علاقات. ومو بس العشاء، دبر الحكام ما تقبل يبات بلا والمات. سلامتك. صح الله لسانك. احسن الله عليك، الله يسلمك.